تتهم إسرائيل وتتهم المغرب كذلك، وهي اتهمت المغرب قبل أن تتهم إسرائيل في مناسبات عديدة في السابق، وهي تدعم منظمات إرهابية في جنوب المغرب في الصحراء المغربية. لديكم دليل؟ وحينما نعم، ما هي الأدلة؟ الأدلة هي أن حركة البوليساريو وهي تعمل من الأراضي الجزائرية وتسلح من قبل الدولة الجزائرية. ليست منظمة إرهابية حركة البوليساريو؟ حركة البوليساريو تعتبر منظمة إرهابية في عرف أكثر من دولة، من ضمنها المغرب. لماذا وهي تعتبر أن الانفصاليين القبائل هم إرهابيين؟ من حق أيضا المغرب أن يعتبر البوليساريو الذي تعدى على السيادة المغربية ويدعو بانفصال جزء من القطر المغربي عن المغرب الأم، وهو الذي كذلك رفع السلاح في وجه الجيش المغربي والشرطة المغربية. هذا ليس إرهاب؟ هذا هو الإرهاب بعينه. طيب سؤال على السريع سيدي، هل تضغط إسرائيل على الجزائر الآن لإرغامها على تطبيع؟ لا أحد يريد في إسرائيل أن يطبع مع الجزائر، وأنا يعني لو سألت أعضاء الكنيست في إسرائيل ولا أتحدث عن عامة الشعب أين تقع الجزائر على الخريطة، أنا أعتقد أن الكثيرون لن يجيدوا الإجابة. ليس هناك أي أهمية حقيقة للدور الجزائري. نحن سمعنا عن الجزائر في إسرائيل فقط حينما رأينا أن الجزائر تقود حملة شنيعة ضد إسرائيل، ضد عودة إسرائيل إلى منظمة الوحدة الأفريقية كعضو مراقب كسلطة فلسطينية بطبيعة الحال. ولكن بغير ذلك نحن لا نسمع حقيقة إلا عن العبارات الحنجرية التي تأتي من الجزائر في بعض الأحيان، ولكن ليس لها أي أثر في إسرائيل. إسرائيل لا تسعى إلى تطبيع، إسرائيل تريد السلام مع الجميع. سنستضيف على كل ضيف جزائري للرد. الجزائر تحترم شؤون الآخرين ولا تتدخل، وهذه سياسة راسخة عند الجزائريين، ولكن دعنا نضع هذا على المشرحة ولنرى هل الجزائر تتدخل أو لا تتدخل. حتى على المستوى الإقليمي المغاربي أتكلم، الجزائر بعد استقلالها بسنة دخلت في حرب مع المغرب خاسرة عام 63 أكتوبر 63. عام 73 أنشأت البوليزاريو وتنازعت مع المغرب على الصحراء الغربية. في عام 89 تم تشكيل اتحاد المغرب العربي 89. في 94 أغلقت حدودها تماما وأغلقت بوابة زوزبغال مع المغرب وجمد هذا الملف. لكن إغلاق الحدود كان بعد قصة طويلة سيد كامل مرعاش، يعني لم يأتي هكذا. أعرف ذلك. أنا أقول هذه هي السياسة الجزائرية، وأغلقت هذه الحدود وجمدت ملف المغرب العربي 30 عاما. كذلك الأمر فيما يتعلق بالشعب الصحراوي، تاجرت بقضية الشعب الصحراوي وما زالت تتاجر بهذه القضية، ومنعت الصحراويين من أن يقرروا مصيرهم، وحبستهم في معسكرات تندوف، وحرمتهم من كل الحضارة من الصحة والتعليم. انظروا إلى معسكرات تندوف. يعني أنت تقول بأن الجزائر تتدخل أيضا في الشأن السياسي الليبي. سآتي لهذه النقطة. أنا فقط جردة تاريخية أو بسطة تاريخية لهذه التدخلات. أخيرا في الشأن الليبي، الجزائر كانت تصرح دائما وتصرخ بأنها ترفض التدخل الخارجي في ليبيا. على العكس تماما، هي تستقبل من يتدخلون في الشأن الليبي ومن لديهم قوات في ليبيا، قوات عسكرية في ليبيا. الجزائر استقبلت قائد الأفريكوم بين عام 2018 و2019 11 مرة، وتبين أخيرا أن قوة الأفريكوم كانت لديها جنود في طرابلس خرجوا عند بدء العملية العسكرية في طرابلس وعددهم 300. الجزائر تنسق باستمرار مع إيطاليا التي لديها 500 جندي يحتلون قاعدة مصراتة الجوية. الجزائر وجيشها يتوغلون منذ عام 2011 في الحدود الليبية إلى عمق 50 كيلومتر. نعم، نترك السيد. نعم، نترك السيد لأنه نقاش. سأنهي بعبارة بسيطة احترام الوقت وحق الرد. صح. سأنهي بعبارة بسيطة. وعندما تحدث قائد الجيش الوطني الليبي وقال للجزائر توقفي عن هذه التدخلات، الجزائر أيضا استقبلت الإسلاميين المتطرفين الليبيين وبسطت لهم البساط الأحمر رغم اتهامهم بأنهم هم من لكن هل هناك دلائل على ذلك؟ الناس. لحظة. نعم.
وطلع علينا بعض الجنرالات الجزائريين وقالوا أنهم سيرسلون كوماندوس يجلب حفتر من الرجمة. نعم. طيب الآن بعد 4 أشهر حفتر أرسل جنوده الآن يتواجدون على 970 كيلومتر بين الحدود الليبية. يا جنرالات، يا طواويس، إذا أردتم حفتر اذهبوا إلى هؤلاء الذين يتواجدون اليوم على الحدود الجزائرية، وليس بغية وليس بغية غزو الجزائر، وإنما لحماية ليبيا من أي تهديد جزائري يأتي. الجزائر عبد القادر مساهل كان يأخذ طائرته من الجزائر ويتنقل عبر المدن الليبية دون أن يأخذ إذن من أحد، تنقل إلى أوبال. العسكري الشعب نتاعنا مازال حمار، يلزم حتى حنايا العسكر هذاك يضرب، لأنه علاش رواج حتى حنا في الشعوب نتاعنا. درك مثلا تروح للشعب نتاعنا الجزائري، روح تاريخيا فرنسا استعمرتنا، عندنا علاقات مليحة معها يا أخي. تركيا استعمرتنا، عندنا علاقات مليحة معها يا أخي. إسرائيل ما دارت لنا والو، عندنا علاقات ماهيش مليحة معها نسبوا فيهم. المغرب ما استعمرتنا، ما دارت، عندنا مشكلة معاهم. البوليخاريو استعمرنا واستغل فينا، عندنا علاقات مليحة معها. الجزائري عندنا في الجزائر، الجزائري عندنا. شوف انا بكي نشوف نقرا على المغرب، نقول من المغرب قتلوا لي هذو الشهداء، المغرب هما اللي دخلوا لي 132 سنه، المغاربه هذو هما اللي داروا لك عليه العداوه هذه. اليوم العالم الفرنسي مهزوز في الجزائر، والعالم الاسرائيلي ماهوش مهزوز. يا دين الرب، ايوا غباء هذا. درك انا عييت انا حبيتهم خليني من التاريخ والاستقلال والاستعمار، ودخلت منه وخرجت منه، وهذيك الحدود وماشي الحدود. هضر لي انت كجزائري خمس راك في دارك خنبع، جيب لي ولدي فاهم، والله لا تجيبو قاري. ما تقراش افهم برك، ما نحبكش تقرا، افهم. هذا واش دوخني هما الساعه هما يقولوا لي انت شيات المغاربه، انا يعني شيات الجزائر. يعني كي نقول لك الصحراء مغربيه على بالك على جروشه، باش نطيشوا علينا المشكل ما يبقاش لعبه، ما يبقاش انا ديما ندير نروح نربعيب مع 40 مليون مغربي خويا، مريض نربعيب مع 40 مليون مغربي خويا، نربح العيب مع مريال على كمشه نتاع كلاب مطايشين في تندوب وعايشين خير مني. ما تشوفش المخيمات هم عايشين خير منا، هذوك المخيمات تاع السكين تاع الصاوي. احد عنا